الحلقة الجاية. حاسس بالخوف، هذا الشيء اللي عم يصير معي بخوف. قصدك الحب؟ لا مو الحب، الخوف من انه يخيب املها. يعني اذا البنت غرقانة فيني كل هالقد، بكره بعد الزواج. الغفران من الاثنين للخميس والسبت 5:50 المساء على الجديد.